مرحبا، شلونكم؟ مشتاقين. اليوم راح نسوي كيكة الموز. عندي ثلاث موزات لاحقة، راح اهرسهم بالچطل او بالشوكة. خفقت بيضتين ويا الفانيلا، وراح احط لها نص كوب سكر، رشة خل ابيض على مود الزفرة، نص كوب زيت، كوب حليب. خفقت المكونات كلها. راح ابدي انزل الموز، انزل كوب ونص طحين، خاشوقة نشا، خاشوقة baking powder، خاشوقتين كاكاو، ونمزج على كيفنا. دهنا قالب بايركس، راح انزل جزء من الخليط، قطع من نستله حسب الرغبة إذا يعجبكم، وأكمل باقي الخليط. خلينا على الوجه همينة قطع شوكولاتة، وعلى الفرن، والفرن محمي مسبقا. وهاي الكيكة مالتنا بنات، انتو زينوها حسب رغبتكم. اني وهي حارة برشت عليها نستلة، وهيك صار شكلها. وسهمكم العافية.